السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم كاينين عروض اللي كثيرة بزاف واعرين، تخفيضات اللي مهمين عند بيم. يعني جاب لنا كل ما كيخص يعني العيد الاضحى المبارك، الله يدخلو علينا وعليكم بالصحة والعافية وطول العمر كل ما تمنيتو يا ربي. اللي وصل هنا ما فيها باس يدير لنا واحد ال like، جزاكم الله كل خير، يعني فضلا وليس امرا. كما كتشوفوا عروض كثيرة ومتنوعة، ان شاء الله غندوزو ليهم نشوفوهم مع الاثمنه ان شاء الله. صراحة اول مرة كيجيب بيم هذا الكم الهائل، يعني من الاواني كل الاحتياجات ديال عيد الاضحى، حتى من البيجامات البنات جابهم ب 40 درهم، يعني واعرين، الناس تخاطفوا عليهم صراحة ما لقيتهمش مع ديك الدخلة، يعني حلاو ما مشيتش بكري. المهم تلقاهم يعني خداوهم، صورتهم من عند واحد السيدة ان شاء الله غتشوفوها معنا. وهنا كما كتشوفوا كاين هاد باش كنشعلوا الفاخر، كيدير 15 درهم فيه 48 بياسه. وكاين عندنا هاد السيبوره هادي، شوفوا البنات بالماس ديالها، يعني مجموعة ديال السكاكين بالسيبوره ديالهم، كتجي اظن واش في 4 د اللوينات هكاك بحال هادي في هاد اللوين، يعني جايبين معاه هاد السكاكين اللي في ال noir، وكيختلفوا هاد السكاكين كما كتشوفوا كاين على شكل منشار. المهم فيهم شكيلات بزاف نتوما كما كتشوفوا. ما عرفتش واش تيبان لكم مزيان ولا لا. المهم معها 5 د الماس مع الحامل ديالهم. كل يعني سيبورا كيكونوا معاها اللوينات ديالها. كاينه هذه تاني هذه واعرة مع هذا اللون هذا الباج، حتى هي 5 د السكاكين في الباج. بالنسبة للثمن البنات كدير 150 درهم، ولكن صراحة الشكل ديالهم زوين. ما عرفتش واش كتشوفوا كما شفتوا انايا، لان شكلهم صراحة زوين ويستاهلوا هذا الثمن 150 درهم، يعني يستاهلوا. كاين هذا اللوين حتى هو، اذا اظن واش عندنا 4 د اللوينات اولا 5. ان شاء الله غنشاركهم معكم كلهم، باش يعني اللي بغى شي حاجة ولا شي راه كاينين موجودين، السلعة كاينه بكثرة صراحة، كاين تخاطيف عليها ولكن راه كاينه كثيرة. المهم هادشي اللي لقيت انا فعلا راه فيه كاينه واحد الكمية لا باس بها. كاين هاد اللون هذا حتى هو ومعاه نفس اللوين ديال السكاكين، 5 د السكاكين. هانتوما شفتوا اللوين ديالهم تقريبا، يعني نفس اللون ديال السيبوره مع نفس اللون ديال الماس. كاين عندنا هاد الفاخر، عندنا 3 كيلو جايبينهم ب 35 درهم. هنا كاين هاد اللوح ديال التقطيع كما كتشوفوا مع 2 ديال الملاعق كتجيب 50 درهم. البنات خديت واحد البيجامه من عند واحد السيدة هي باش نصورها باش نخلي لكم فكرة. كما كتشوفوا هنا التيشيرت بالسروال ديالو، يعني تيشيرت في شويبي والسروال بالازرق، كيجيو ب 40 درهم. تخاطفوا عليهم الناس ما كاينينش الصراحة. هنا كاينه هاد المطحنه ديال الحبوب من دوتشمان، بالنسبة لهذه ما كتفوتيش يعني فيها 150 غرام. بالنسبة اللي بيطحني فيها كتجيب هاد الشكل هذا مع هاد les accessoires اللي كما كتشوفوا. هاد الماس هادو هما كاتبين عليها يعني 1 لتر، ولكن انت راه ما خصكش تفوتي فيها 150 غرام بالنسبة لا بغيتي تطحني فيها. ماركة زوينة دوتشمان، يعني اللي كنعرفوا عليها انها ماركة زوينة. 220 فولت. كاينه هاد الشويه هادي اللي شكلها صراحة ماشي شكلها زوين، ولكن هي صراحة زوينة، ايتيمات معروفة، ماركة زوينة واصلا رخيصة البنات، راه ما غالياش 199 درهم، يعني تتبان ليا راها عملية وزوينه. بالنسبة يعني كاتبين على inox، نتوما هكا كتجي. هنا البنات كاين هاد الغلاي عفوا inox، هذا كيهز 2 لتر، كيدير 100 درهم. بصراحة زوين inox. البنات اللي مجربينه خلوها لنا في التعليقات ان شاء الله باش نستافدوا جميع. هنا كاين هذا ال batteur هذا جايبينه بجوج شكيلات، حتى هو يعني ماركة المانية دوتشمان، كيدير 109 دراهم. كيجي بجوج شكيلات، كيجيو مع هاد الاكسسوار هادو جوج د الريوس، يعني الطراب والاخر، يعني الا بغينا نعجنو شي حاجة اللي تكون قليله ما كثيراش بزاف. كيجي بهذا الشكل هذا. بالنسبة للناس اللي مجربينه يعني تيقولوا انه زوين. وكاين شكيل ثاني يعني جايبين فيه جوج شكيلات بجوجهم يعني ب 109 دراهم او 110 دراهم تقريبا. كاين عندنا هاد آلة الطهي اللي كدير 279 درهم من la marque امبريال. كاين ايضا هاد البانيني. بالنسبة لهاد البانيني من ماركة المانيا دوتشمان، تدير 399 درهم، 180 degrés. وكاين عندنا هاد المضيه هادي ديال المواس، كاينين فيها جوج د اللوينات. المهم اللي بالنسبة ليا لقيت انا لقيت جوج د اللوينات، فيها هاد الاحمر هذا كما كتشوفوا، وفيها ال gris اولا الباج. المهم هما راه يعني جايبينها بربعه د اللوينات. المهم هادو هما اللوينات اللي لقيت انايا، لقيت هاد اللوين مع الاحمر. بالنسبة لهاد المضايه كدير 44 درهم. كاينين هاد القطبان او المشابك اللي كيجيو ب 35 درهم، فيه 12 واحد، يعني كاتبين عليهم inox، حتى هما من la marque امبريال. كاينين هاد السكاكين هادو اللي كبارين، هادو كيديروا 40 درهم كما كتشوفوا، يعني فيهم هاد اللوين الاحمر والبيض. المهم كيجيو بثلاثة د اللوينات. كاينين هاد السكاكين اللي صغار، صراحة ما عرفتش هادو حتى هما la marque امبريال، صراحة الثمن ديالهم ما عرفتش كيفاش لي ما انتبهتش ليه. كلهم كيجيو بال marron تقريبا كلهم. كاينه هاد الطنجره هادي ما شاء الله، طنجره بالغطاء ديالها inox، كبيرة، يعني الحجم ديالها ف 26 سنتيم، كتهز اطر ونص، عفوا 7 اطر ونص. بالنسبة للثمن ديالها فكتجيب 243 درهم. صراحة يعني هذه راه ديال المناسبات، ديال اللمة ديال العائلة، ديال العيد، ما شاء الله يعني زوينة inox وعملية، و la marque امبريال يعني راه معروفة. كاينين عندنا هاد الطنجرات، يعني هنا طنجره صغيرة وكبيره، صراحة كيجي الشكل ديالهم زوين، عجبتني الصغيرة بزاف. هانتوما شوفوا هذه الكبيرة. بالنسبة للغطا يعني راه كيقلبوها باش ما تهرس، يعني حتى تبي تركبيها وكتعاودي تقاديها. بالنسبة لهادو البنات كنظن واش مغلفين بالكرانيت. بالنسبة لهاد الكبيرة يعني 34 سنتيم كدير 143 درهم، من la marque بونيرا. نتوما الشكل ديالها يعني صراحة كتجي زوينة، كتدخل الفران هادي. وكاينه الصغيرة ديالها، شوفوا الصغيرة شحال زوينة، يعني حلوة صراحة. هذه البنات كدير 69 درهم اولا 70 درهم تقريبا، هذه فيها 20 سنتيم، حتى هي la marque بونيرا. هنا كاين واحد الكم هائل ديال la machine ديال باش نغسل la machine ديال الماعن. المهم هي هذه، شوفوا شحال حاطين فيها، يعني كاينه واحد الكمية كبيرة هنايا. كاين ايضا هنا التلفاز. كاين هاد trottinette ديال الضوء البنات. المهم ها الاثمنه، يعني حاولت نصور لكم الاثمنه ديالهم. كاينه هاد الماطله هادي انا البنات نتوما تشوفوها، هي الثمن ديالها كدير 599 درهم. كاينين بزاف البنات هميزات في بيم، صراحة داكشي كاين واعر. كاينه ايضا هذا الخلاط الكهربائي كما كتشوفوا، حتى هي ماركة المانية. بالنسبة لهذا يعني الفوقاني ديالها الموتور، وهذا هو اللي يعني كان نطحنوا فيه. المهم كيجيو مع هاد الاكسسوار هادو الماس ديالها، المهم مغلفينهم. المهم البنات بانت لي ما عرفتش جاتني واش ماشي inox، نتوما تشوفوا يعني ما جاتني خفيفة بزاف ماشي inox. بالنسبة للغطايه ديالها راه بلاستيك، هي la marque ديال دوتشمان راه تيكونوا زوينين، ولكن ما عرفتش بان لي الشكل ديالها ما. المهم تدير 199 درهم. بالنسبة اللي مجربينها يعني خلوا لينا في التعاليق واش زوينة ولا خايبة كيف جاتهم. بالنسبة.